يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. يسر شبكة سبيل الرشاد السلفية أن تقدم لكم هذه المادة. إن الله عز وجل أمرنا بأن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوتنا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وأمرنا باتباع سبيل الأنبياء لأنه أمر رسولنا وهو الرسول الأعظم، أمره باتباع سبيل الأنبياء. قال أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. إن الرسل حين بعثوا إلى أقوامهم وجدوا فسادا سياسيا، ووجدوا فسادا اقتصاديا، ووجدوا شرورا كثيرة جدا. هل اتجه أولئك الرسل إلى الإصلاح الاقتصادي أم إلى الإصلاح السياسي أم إلى المنازعة على الحكم؟ أبدا أبدا، ما نظروا إلى هذا. رسول يأتي يجد قومه مفسدون، ورسول يأتي يجد قومه يشركون. ما اتجهوا إلى الإصلاحات الاقتصادية، بل نصحوهم وما طلبوا منهم أجرا، يعني ما طلبوا مشاركة في سلطة ولا شيء. وما أريد وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على الله. إن رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو في مكة كان يمكنه أن يدخل من باب الإصلاح السياسي أو من باب الإصلاح الاقتصادي ويكون عمدة من أعمدة قريش، ثم يغير بعد ذلك. ما فعل، ولما ساوموه ما قبل، ولما عرضوا عليه الملك رفض صلى الله عليه وسلم. كان يمكن حين قالوا له إن شئت ملكا ملكناك علينا، كان يمكن أن يتولى الملك ليصلح ويدعوهم. أبدا، ليس هذا هو الطريق. بل لم يكن يتجه إلى الرؤساء، وإنما يتجه إلى عامة الناس في الأسواق والمجتمعات يدعوهم. وحتى لما مكنه الله عز وجل في المدينة وانتصر لم يذهب إلى ملك واحد من ملوك الدنيا، بل أرسل إليهم رسلا. فما ذهب إلى هرقل ملك الروم، ولا ذهب إلى كسرى ملك فارس، ولا ذهب إلى أحد، بل كان يبعث إليهم رسله يدعوهم إلى الله، ولا يدعوهم إلى إصلاح سياسي ولا اقتصادي ولا شيء من هذا أبدا. وهو حين آمن له ملك عظيم وهو ملك الحبشة الملك النجاشي، حين آمن له لما فكر في الهجرة لم يقل أهاجر إلى هذا الملك أعتز بسلطانه وأستوطن في الحبشة ملك وأدعو إلى الله، بل هاجر إلى المدينة فيها منافقون ومشركون ويهود ونصارى وغيرهم. لن يتجه إلى السلطة صلى الله عليه وسلم أبدا. السلطة أتته بعد ذلك وما تولاها إلا ليصلح. فيا عباد الله، تلك المنازعات على الحكم التي هي موجودة الآن في العالم الإسلامي، تلك المظاهرات، إنك لو شاهدت المظاهرات الليبية أمس تجد أناسا لا يتصدى لهم أحد ومع ذلك يحرقون، لا يتصدى لهم أحد ومع ذلك يخربون. إن الإحصاءات الدقيقة، وراجعني ربما أكون مخطئا أو مدعيا أو زائما، إن الإحصائيات الدقيقة عن الخسائر المصرية من أيام المظاهرات إلى الآن تفوق بكثير المليارات التي هربها المفسدون السارقون. لسنا ندافع عن نظام بائد، ويعلم الله والمنصفون منكم يعلمون أننا منذ سنين نقول إن الحاكم ظالم فاسق جائر وكان موجودا ونقول هذا، ولكنه ليس بكافر. دافعنا فقط عن تكفيره وما دافعنا عن ظلمه ولا فسقه ولا جوره. ائتني بقول واحد، والأقوال كلها مسجلة والخطب كلها مسجلة، ائتني بقول واحد نصرناه فيه، وإنما قلنا ظالم جائر فاسق. رسولنا أمرنا بالصبر على الظالم، بالصبر على الفاسق، بالصبر على الجائر، ما أمرنا بالخروج عليه. كان الكلام كله قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم. قلناه وما زلنا نقوله، فليصدق من شاء وليكذب من شاء. أمري إلى الله عز وجل ودعوتي إلى الله تبارك وتعالى، دعوتنا وطلاب العلم إلى الله تبارك وتعالى إلى التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بفهم سلف الأمة. لا نقبل قول أي عالم كائنا من كان
إلا إن كان معه الدليل الشرعي. لا نقبل تيارا ولا كثرة ولا أغلبية ولا غضب، لا يهمنا كل ذلك، لا يهمنا إلا مرضاة الله تبارك وتعالى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا